يا بسم الله. جا شكيل ديال تنحيو الصراحة. هي فين هي؟ بسم الله. روعه. كنتمنى ما كلشي شاهدكم البنات، والله العظيم الا غزال. بنات كنتمنى عملوها ووجدوا في حاله غادي تعجبكم، غتعجب حتى ولادكم لان ولادي كتعجبهم بزاف. كنتمنى من كل قلبي البنات عملوا عليها ال j'aime وتشجعونا نزيدوا قدام ان شاء الله رب العالمين. السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ صحة لاباس؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال كيف ديما يا رب العالمين، تكونوا بصحة جيدة يا حنين الرحمن الرحيم. وكيف بسم الله عندي البنات واحد الكيك، بغيت نعمل واحد الكيكه، كيكة des mini cakes ب la crème من فوق منها، بغيت تشاهيتها اللي صراحة يا بنتي اللي طلبتها وقلت نشاركها معكم. ونبداو بسم الله. واحد الكيك سهلة بزاف كيف ديما كنقول لكم، الحاجة ديالتي سهلة وخفيفة وبسيطة وماشي مكلفة. المهم خليكم معايا بالمقادير. عندي هنايا جوج البيضات، ها هما جوج ديال البيضات. عندي هنايا كاس ديال الحليب، كاس ماشي عامر ديال البنات ديال الطحين، ماشي عامر، نص كاس ديال الكاكاو. حتى السكر حتى هو ماشي عامر، كاس السكر ماشي عامر حتى هو، كما قلنا نص كاس ديال الزيت. عندي الخميره و la vanille، سكر la vanille. صافي غادي نبدا. غادي نعمل هنايا عندي هاد النص ديال البنانه غادي نطحنو مع هاد الكاس ديال الحليب. نبداو، خليكم معايا. دابا غادي نعملو غير الكيكه. غنوجدوها طبيعية، الحاجة ديالتي كاملة كنوجدها غير طبيعية معاكم. بسم الله. خميره غير نص منها، هذه فيها كتكون فيها 15 غرام، غير النص ديالتها، واحد معلقه صغيرة وصافي. انا عندي اصلا ديك المعلقة هنايا. حرارة فحال عادي 180. tempo عندك فيها الوقت تقريبا حتى 25 دقيقة، المهم 20 دقيقة حتى 25. البنات غنحاول نعملو la crème ونعمل ال saumon ديال اللتشين، واحد الكاس ونص. انا ملي كيجي الوقت اللتشين كيعجبني نعمل فيهم la crème، كنعمل كنستغل الفرصة كلشي من العصير ولا ديال la crème على حسب الطارطات ولا بشكوتو ولا بسبوسه ولا اي حاجة، كنستغل الفرصة ما كنضيع. عندي البنات غادي نعمل واحد البنانه نقطعوها. البنات ما تضيعوش هاد القشرة، قشرة هاد البنان هاد ال couleur هذا، الكحوليه اللي في او القهوي مغلوق او الكحوليه اللي في هاد البنان كيكون حلو، وكيكون هاد القشرة ديالته كتكون غزاله الماسكريه ديال الوجه. ما تضيعوهاش، ما تسيبوهاش، استغلوها، كرطوها ولا عملوا فيها العسل او دهنوا في وجهكم العسل ودهنوا فيها هي. ما بغيتوش غير هي البنانه بوحديتها في يعني بوحديتها فيها الفائدة بواحد الكمية كثيرة. هاد القشرة اللي هنايا. باش البنات كنعمل بها ماسكاريا. هذه اللي كنعمل بها انا ماسكاريا. شفتوا هذا الخيط اللي كنسيبوه كيكون مر، والله القسم البنات انا كناكلو هكذا، ما نضيعوهاش حتى يمكن تطحنوها ولا تاكلوها ولا دهنوها في وجه ديالتكم، هي اللي فيها الفيتامينات اكثر من هذا البنانه بكمالها. عندي كاس ونص. هو ونص. الكريمة الثانية البنات، هذه فريسة عندي مجمده في النبيره، ها هي عندي تروسس منها. عندي نعمل نص بنانه نقطعها. كما العادة ما غنضيعش هاد هديه، هاد قشرة. غنعمل جوج الكيسان ديال الحليب. وجيت لي الكريم. من بعد غادي نوجد هاد الكريم ديالنا الليتشين. انا عملت معكم واحد الفيديو على الكريم غير بالنشا يصدق لكم الكريم واخا بوحديتو، يعني تعملوا الزبدة ولا تعملوا vanille، اي نكهة بغيتي عاود تحط عليها تحط عليها. انا زولت ديك الكيكه مني، انا زولتها، غادي نحط عليها هذا. بسم الله. كسويله تكون كتعدلوا بها الكريم، كتعدلوا بها شي حاجة، ان ولا تحرقكم ولا شي حاجة ولا تبدلت، كتبقى لكم خاصنا هادشي هذا باش ولا عندك شي كاسولات اخرين جدادين كيبقاو لك جدادين، فهمتي؟ انا هاد الكاسولات عندي قدامين بزاف وما كنستغنيش عليهم، زعما غزالين ثقالين كيعجبوني. الكيكه ديالتي اللي وجدت ديك كيف جات صغيرة هكذايا، بلاتي نحاول نقلبها لكم. ها هي، خلينا نقلبوها هكذا صافي، غتجي مزيونه، كتجي ستيتوا قليوله وغزاله. بلاتي غادي نعمل لهم نفس الشيء. انا عملت قلت كما فهمتكم، انا عملت معكم la crème، انا عملت معكم la crème ديال اللتشين، وهذا نعمل جوج ديال الكوتشراس ديال النشا. انا ماشي السكر لان البنان حلو عندي، حلو بزاف، وفريسه كذلك حلوة، وحتى في هذا انا ما عملاش السكر لان حلو اللتشين مع البنان عاوتاني حتى هو حلو، تفاديت نعمل انا السكر، عندي غير هذا كلشي طبيعي. بركة السكر اللي عملتها في الكيكه بحال كان حامض شي حاجة مسوسه، وداك الشيء اللي انا عملته كامل حلو. ها هو عندي داك الشيء وجد لي، شفتوا؟ ها هو صافي البنات. هذه فريسة البنات. صافي ان عندي اصلا داكشي بدا كيبرد، غير يبرد واحد شوية غندخلوه النبيره، خلوه من احسن. انا وجدته في العشية بالليل يعني المغرب، خليوه حتى نغدا ان شاء الله وجبدوه، وخليكم معايا وتفرجوا فيديو كامل ان شاء الله رب العالمين وتشوفوا النتيجة ديال. انا جبتها من النبيره، انا كنت فلقتها شوية بهاد الطريقة كتحلوها، ما نقدرش نزيد عليها اكثر بهاد الطريقة. تبردت مزيان كاملة، كدوروها كاملة بهاد الطريقة. دابا ان شاء الله غادي نقلبوها. انا وريت كلشي حداكم، يلا بسم الله. يا بسم الله. الله والله ها البنات التشكيل ديالتها، يعني بحبه بحبه، يعني بشوية بشوية وريتكم الطريقة كاملة وسهلة وكتجي لذيذة وفنه. اللي بغى يزوقها بالكاوكاو مطحون. انا عندي فيها fruta، قلت نزوقها غير طبيعيه، نزوقوها غير بهكذا. قربها لكم حسب قرب عليكم الضوء هنا، على حسب الضوء، ما عرفتش، الضوء قليل بزاف، قلت نجيبها انا قطع الضوء شويه.